تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أبشركم بشرى. يقول عليه الصلاة والسلام: ما جلس قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة. الله عز وجل يقول: هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. لماذا أنزل الله عز وجل هذه السكينة في قلوبهم؟ ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: تنزل عليهم السكينة وتغشاهم الرحمة وتحفهم الملائكة ويذكرهم الله في من عنده. أسأل الله العظيم أن يجعلنا ممن ينال هذا الفضل العظيم منه سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يقول في سورة الرعد: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.